السلام عليكم. اليوم راح اسوي طريقة عمل بيتزا بالدجاج وجبن الموزاريلا وعلى الفحم، طعم كلش راقي. تابعوني الى نهاية الفيديو. اول شي راح اضيف الماء، وبعدها راح اضيف خميرة وملح وشكر، وامزج هذه المكونات، وبعدها راح اضيف الطحين، وهسه راح اعجن عجينة البيتزا. وبعدها اضيف الزيت، وراح اعجن للمرة الثانية. طبعا هسه راح اسوي الصلصة للبيتزا. اول شي اضيف الزيت، وهسه راح اضيف البصل والثوم، وهسه اضيف الطماطم، بعدها اضيف الماء، وبعدها اضيف معجون الطماطة. عندي كمية من بهارات البيتزا، وهسه راح اضيف رشة ملح. طبعا لازم احمس الدجاج. اول شي اضيف الزيت، واضيف صدر الدجاج، راح اضيف رشة ملح، وراح اضيف بهارات مالت البيتزا، طبعا هسه راح اقلي الفطار. اضيف الزيت، وبعدها اضيف الفطار، بعد ما اختمرت عندي العجينة وجهزت كل مكونات البيتزا. هسه ابدي اسوي البيتزا. اول شي ادهن الصينية بالزيت،
أول شيء أضيف الصلصة. طبعا هسه أضيف الجبن. وبعدها أضيف صدر الدجاج. وراح أضيف الطماطة. الأخضر. عندي فلفل أحمر راح أضيفها. آخر شيء راح أضيف الزيتون. طبعا انتهيت من تجهيز البيتزا، حاضر للشوي. بس الحمد لله على كل حال صار هواء كلش قوي او عاصفة كلش قوية، فراح اخذ البيتزا اشوي بالبيت على الفحم ان شاء الله. طبعا بسبب الهواء القوي او العاصفة القوية اضطريت اجيب البيتزا واشوي بالبيت ان شاء الله على الفحم. هسه راح اسوي له مكان مال شوي. الفحم جاهز ان شاء الله، راح اخلي البيتزا على الفحم. تخبل والله تخبل.